السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم بغيت نبارطاجي معكم ان شاء الله فيديو جديد على المشتريات، التقضيه ديال الشهر. بغيت نبارطاجيها معكم باش بزاف ديال البنات يستافدوا، حيت بزاف ديال الناس كيمشيو كيتقداو غير عند مول الحانوت كل نهار، داكشي راه كيدي بزاف ديال الفلوس. انا كان ديما كندير هذه الطريقة وكنتهنى عباد الله من الحانوت نهائيا. اش كنجيب فيها؟ كنجيب غير الخبز فقط والحليب، الى حيت انا ما كنعجنش، بلا ما نضحك عليكم، قليل. المهم ما كنعجنش، كنجيب الخبز والحليب صافي، هادشي اللي كنجيب انايا كل نهار. اما زعما التقضيه ديال الشهر كنتهنى منها. ايوا دابا غنقولوا بسم الله وتوكلنا على الله، وهانتوما معايا. دابا غنبداو ان شاء الله. جبت هذا ديال الكوزينه، ها هو فيه ثلاثه. الاثمنه البنات والله ما عرفت، نكذب عليكم ولا كذاب. كنمشي انا للهري كنتقدى فيه هذا الشيء. جبت السلوفان كما كتشوفوا، ها هو. بالنسبة لهاد هاد المنظمات، كنت déjà جبت منهم 6 وزدت منهم اليوم. جبت 6 البارح وزدت منهم 6 اليوم باش يكون عندي 12. بقى ندير فيهم القطاني، المهم المواد الغذائيه، بقى ندير فيهم اي حاجة تنغسلهم. جبت منهم 6، ها هما جوج. هانتوما جوج اخرين. ما لقيتش عنده زعما واحد الموديل يكون فيه غير نفس الموديل، يكون فيه واحد الغلاقه بواحد اللون، ما لقيتهاش عنده. لقيت الزرق وال rose، جبتهم هانتوما. المهم 6 اللي جبت نحطهم هنايا، جمعهم البنات في هاد ال sachet. البنات راه كاينين حدايا غير ساكتين، لا سكتي فهمتي. جبت هاد papier cuisson هانتوما. ايوا بسم الله، خير هاد الخير، بسم الله. يلا سكتي عفاك. جبت هاد ال fromage ال cheddar، هذا ديما انا كنستعملو، واعرة البنات. هذا الا لقيتو غير خذوه على ضمانتي، وحق الله الا ما غاديش تستغناو عليه. هاد جلسي بنتي جلسي. هاد ال fromage ال cheddar واعر بزاف بزاف، حسن من هادوك الفرماجات tranches الاخرين، راه غير كتضيعوا فيهم فلوسكم. هذا واعر بزاف، هو صفر. المهم ال fromage ال cheddar غني عن التعريف. جبت الشعيريه الصينية، جبت باكية فيها 4. نتوما هذه ديال الرز زوينة. زوينة. عفا بنتي سكتي. السادة اللي حتى واخا يلاه في السعفايلي. اوا جا نتايا انا جيت جبت سيري لك المهم كنحتاجو باكية. ايه بنتي عزيزه جبتي كان المهم السقاطه. واخا عفا الا جي عفاك ما ناري جاب غير هذا الصغير سباكيتي. ايا قوله 4 ديال السباكيتي. انا كنهز كبيرة ديال نص كيلو، راجلي الصغير، هاد الصغيرة ما شفتوش. المهم 4 هانتوما. جبت هاد ال thon ايزابيل 3 هانتوما. جبت هذا ديال الشوكولا عزيز على بنتي ايه، هذا بحال ميلكا زوين. عفا بنتي سكتي. الاثمنه والله ما عقلت. واخا يلاه نجي. جبت هاد la sauce عفايا نوفيس، جبت 4. هاد la sauce كنت كنستعمل اولا. دابا جبت هادي، جبتها حيت زادوا فيها 50 غرام ولا فيها 350 غرام، هادي فيها 400 غرام. جبت منها 4، كنحتاجها انا بزاف. هانتوما جبت هذا ديال المايونيز، هذا الكبير كبير. عفا بنتي سكتي. جبت هذه ديال ال confiture ديال ال fraise. المهم حتى المشة ما نسيتهاش. هانتوما جبت هذه ديال اسطا. لا ما غاديش نبينها لهم دابا حتى من بعد. جبت هاد جوج ديال كنور ديال الدجاج، جوج باكيات. هذه بابا. هي عارفه بنتي هاد السكسو واعر هذا. واه. عارفه بنتي. زوين. واخا، يلا سكتي، يلا سكتي، ما سمعتش حسك. دابا راه كندير الفيديو، عارفه بنتي. ايوا هنا كاينه الدشيشه الرقيقه، حتى غير نص كيلو حيت باقا عندي. جبت نص كيلو ديال العدس حتى هي باقا عندي. دابا بحال هادو اللي غندير في هادوك المنظمات. جبت الفول حتى هو غير نص كيلو حيت كاين، لا ما نخسروا فلوسنا، الا ما كانش كنجيب كيلو. جبت كيلو ديال اللوبيا، جبت كيلو ديال les pâtes، هاد المجعده الطويلة كنديرها في الكغاتان. 2 كيلو اللي جبت فيها كيلو اخر. سمحوا لي على الدجاج ناري. جبت كيلو ديال مقاروني، المهم كامل هادشي les pâtes كيلو منها. ايوا دي فرخينه هذا يفربط. كيلو ديال البيس، يلا جيت والله الا تقديت الليل هذا. جبت نص كيلو ديال الرز عادي، قلت اللهم نشارك مع البنات. ديما كنتقداو كنقول غنشارك معكم ولكن كنسى. جبت كيلو ديال الرز glacé حتى هو، ساعة كديني الوقت حتى ما كنبارطاجي معكم والو. جبت 2 كيلو ديال السنيده. جبت 2 كيلو ديال الفينو، وهنا كيلو ديال السميده رقيقه. صافي. هنا 2 كيلو ديال الدقيق ديال الفرص العادي، 2 كيلو. اي امتى غنستف هادشي كامل؟ المهم السقاطه برينجلز عزيزه عليا. هذا ديال اوني ديال المعينات، الحليب جميل. شونسون البنات، جبت البنات هذا غنجربو، ما هو زوين كيعاودوا عليه واعر. هاد الكري غنجربو ونرد عليكم ان شاء الله. قالوا لك ضروري تلبسي القفازات. المهم السقاطه كما العادة. جلسي بنتي جلسي. هذا جبت منه كلينكس، جبت منه ثلاثة بنتي، ثلاثة ماشي 4، جبت منه 3. هذه ديك الشيبس اللي كيطيبوها، جبت منها غير 5 دراهم. زوينة هاد الشيبس كتحمقني. جلسي بنتي. جبت الخميره، هاد نيدو كنحتاجو حتى هو. جبت الصابون ديال الطوس ديال الحليب، جبت 20 غرام ديال الزبدة، الزبدة عاقلة عليها 20 غرام الزبدة ديال العبار. وجبت هذا الطون ديال الزيت اهو، جبت الكبير. ايوا هادشي اللي كاين، ما عرفت شحال فيه. المهم صافي، هذه هي التقضيه ديالها البنات. صافي ساليت، هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر. بالنسبة للزيت ليسيور راه كاينه باقي عندي 5 لتر، السكر حتى هو كاين عندي، الشطليه المهم كاين عندي، اتاي حتى هو. المهم كلشي دابا، داكشي اللي ما جبتش راه كاين عندي، التيد ديال الماكينة حتى هو كاين عندي. المهم هادشي اللي ما كاينش عندي، لا بنتي ما غاديش نوريها دابا. هادشي اللي ما كاينش عندي راه وريتو لكم. هادشي دابا اللي تقديت. ايوا هذه هي التقضيه عفايلي، هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش البنات ديروا ليا ال like، راه كتنساو ولا الكومونتيرات، راه كنفرح الا كنلقى الكومونتيرات ديالكم الزوينين، كتشجعوني باش حتى انا نبقى ندير لكم les vidéos، حتى انا نبقى ندير لكم الجديد. راه دابا نيت كنقلب على بزاف ديال الحوايج باش نحسن من الوضعية ديال الفيديوهات ديالي، حيت كيعجبوني. جلسي عفا بنتي. واخا. كيعجبوني الفيديوهات يكونوا زوينين، يكونوا نقيين. المهم ما تنساوش ال like اللي قلت لكم، واللي ما تابوناش عندي تابونا عندي، ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا بكم عندي في القناه. وكنتمنى تهلاو في راسكم وبسلامه عليكم. الفيديو جديد ان شاء الله. هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تقبلوا عليه. تهلاو في راسكم، بسلامه عليكم. Bye bye. هانتوما البنات، هادو هما المنظمات اللي قلت لكم شريتهم قبل ما نشري هادوك اللي كاينين في التقديه. دابا كنت déjà شريت 6 من هادو وباقي زدت منهم، شريتهم على حسب القطاني. المهم اي حاجه تقدري ديريها فيهم وتهناي. شريتهم انا عجبوني، شريتهم غير ب5 دراهم باش شريتهم، لا غلا على مسكين كما كتشوفوا. المهم كن partager معكم البنات كلشي، وسمحوا لي بزاف على التعطيله، راه كنتعطل على ليكم بزاف، ما كنلوحش les vidéos ديما، حيت راه غير مع الظروف. كتعرفوا المرا الا حامله وكتعاني من اللحم، انا كيجيني لحم صعيب بزاف، المهم كنتعذب والله، داكشي علاش. المهم شريت هاد القطاعه حتى هي، ما عرفت واش ب5 دراهم ولا ب6 دراهم، وتا داك الجيكس ديال inox واعر حتى هو.